ازيكم فنانين في قناة كتالوج الفن، الكتالوج الخاص بيك كفنان أو لو فعلا حابب تتعلم الرسم وتبقى فنان. أنا عبد الرحمن ودي قناة كتالوج الفن، وده الفيديو التعريفي للكورس المجاني اللي هنزله على اليوتيوب. مبدئيا أنا مؤمن بحاجة مهمة جدا، وهي إن أي موهبة من غير أساسيات صح فهي تعتبر ناقصة، أو مش تعتبر، هي فعلا ناقصة. فأنا جاي لك بتفاصيل الكورس الشامل اللي هنزله هنا على اليوتيوب، عشان موهبتك تكون كاملة مش ناقصة. لأن الموهبة الناقصة أنا بسميها هواية، يعني حاجة بتعملها بس أنت مش متقنها ومش واصل لمستوى كويس فيها. الكورس فعلا دسم مليان، بمعنى كلمة مليان. أنا لحد دلوقتي وصلت للمحاضرة ال30 ولسه مكمل، يعني لسه في فوق ال30، يعني تخيل أكتر من 30 محاضرة أنا هنزلهم بشكل مجاني هنا على اليوتيوب. طيب أنا بعمل ده ليه؟ أنا فعلا بستثمر فيكم ومحتاج يكون عندي مجتمع من الفنانين أو جيش من الفنانين. هيكون لينا جروبات خاصة بينا هنتكلم فيها وهنبعت لبعض الرسومات بتاعتنا. أي حد محتاج استشارة أو محتاج أي حاجة، تعديلات على الرسمة، محتاج يحسن من نفسه، الكلام ده كله هيكون بشكل مجاني تماما. برضو هرجع وأقول نفس السؤال اللي أنا سألته، أنا بعمل ده ليه؟ فعلا أنا كنت محتاج اللي يعمل معايا كده، أنا كنت محتاج اللي يمسكني من تحت الصفر يوصلني للاحتراف. فاقد الشيء يعطيه، يعني العائق المادي كان ليه دور في الموضوع. فأنا عشان كده مش حابب إنكم تتعرضوا لنفس الحاجات دي. أنا حابب إن أنا أنقلك تجربتي وخبرتي وكل حاجة أعرفها عن الفن بشكل مجاني في الكورس ده. فالكورس فعلا دسم جدا ومليان. ال30 محاضرة دول مش يعني ما فيهمش محاضرة أقل أهمية من التانية، ما فيهمش محاضرة مش مهمة أساسًا. مش هاطلع في محاضرة أقول لك الأدوات اللي لازم تجيبها بس دي كده أول محاضرة. لأ، دي هتبقى جزء من المحاضرة، يعني المحاضرة بمحاضرتها، كل محاضرة أنت لازم هتطلع منها بجزء كبير جدًا يعني من العلام. مش هاطلع في محاضرة تانية الفرق بين الدايرة والمثلث، لأ، أنت كل محاضرة فعلًا هتكون فيها كم كبير من المعلومات، بس مش كم كبير بمعنى إنك مش هتستوعبه أو إنك هتشوف الموضوع تقيل، لأ، أنت هتستمتع بالموضوع مبدئيًا. هتعمل إقامة هنا في القناة لمدة 3، 4 شهور كده. الكورس هانزّل منه محاضرتين في الأسبوع، تمام؟ وهو فوق ال30 محاضرة، يعني على مدار 4 شهور هتكون فعلًا بقيت فنان أو تستحق لقب فنان، وأنا متأكد من ده. بالنسبة للكورس نفسه أو محتوى الكورس نفسه، فهو عبارة عن أي حاجة أنت تتصورها أو ما تتصورهاش. أساسيات الرسم، الطبيعة الصامتة، البورتريهات دي جزء لوحدها، يعني تقريبا 9 أو 10 محاضرات كاملين للبورتريهات بس. ورش العمل اللي بتشوفها بفلوس قد كده، يقول لك ورشة عمل هنرس رسم العيون، ورشة عمل مش عارف الحاجات دي. يعني ورشة العمل اللي هو بيعملها دي بمبلغ، دي عبارة عن محاضرة فيها كل اللي انت تتخيله عن الحاجة دي. بعدهم هنبدأ. حتى في الرسم الهندسي أو المنظور الهندسي هيكون في فيديوهات لقدرات فنون جميلة وتطبيقية وعمارة. يعني شوف أنا بدأت من فين، من أساسيات الرسم لحد قدرات فنون. أنت شايف الفرق، يعني من هنا لهنا، من أول بدايتك اللي هو أنا بسم الله الرحمن الرحيم عايز أتعلم الرسم، لحد أنا عايز أدخل فنون جميلة. ده غير طبعا المحتوى التاني اللي هينزل في القناة غير الكورس، يعني في فيديوهات تانية متنوعة مثلا، حكايات وحاجات عن الرسم عامة أو عن الفن. فأنت الموضوع هيكون مش بس أنت داخل تتعلم كورس ولا داخل تشوف خطوات رسم. الموضوع هو رحلة، رحلة حرفيا، إقامة. يعني أنا باقول لك أنت فعلًا هتعمل هنا في القناة إقامة، يعني لمّا ينزل كل يوم فيديو، فأنت مستحيل تطلع من القناة لو أنت فعلًا حد مهتم. فأنا مستنيكم بجد ومتحمس أشوف جيش فنانين حواليّا أو أبني مجتمع من الفنانين. مستني أشوف إبداعكم بيكبر خطوة بخطوة. فعشان ده يحصل أنت لازم تتابعني حاليًا أو حالًا، مش حاليًا، أو الاتنين، تتابعني حاليًا وحالًا. وتستنى أول إشعار من القناة الأسبوع ده. النهاردة 20/9 أو 21/9، الفيديو ده هينزل بكرة أو بعد بكرة. وآخر الأسبوع هبدأ في أول محاضرات من محاضرات الكورس. فأنت الفترة الجاية دي محتاج تتابع أول بأول وتلتزم، وتتابع المحاضرات أول بأول، ما تراكمش على نفسك محاضرات، عشان فعلا في خلال 3 4 شهور يكون اسمك فنان.
يعني على مدار الأسبوعين الجايين دول خُد لَفّة في القناة، شوف بينزل فيها إيه، يعني أنا مش هاقول لك أنا بانزّل وباعمل وباخلّي وبس، لأ أنت بنَفْسك شوف هينزل فيها إيه، شوف المحتوى عاجبك والّا لأ، عجبك قُل رأيك، ما عجبكش قُل رأيك برضه، أنا لسه في بدايتي محتاج دعمكم، محتاج تشجيعكم، محتاج كل حاجة منكم زي ما أنا باقدّم لكم كل حاجة عندي من خبرة، من تجربة، من أي حاجة عندي أنا هاقدّمها لك في القناة دي، فأنا محتاج إن أي حاجة عندك أنت تقدر تقدّمها لي تقدّمها لي. أشوفكم فيديو جديد على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.